الدكتور محمد فريد، استشاري جراحات المناظير والسمنة المفرطة، دكتوراه ومدرس الجراحة العامة كلية الطب جامعة عين شمس، عضو الفيدرالية الدولية لجراحات السمنة والسكر IFSO. أهلا بيكم. خليني أكلمكم عن السمنة من ناحية الدول. أكتر الدول اللي اتصنفت على إنها مصدر للسمنة أو هي موجود فيها السمنة، أولا القائمة على رأس القائمة أمريكا، الولايات المتحدة الأمريكية، ولأنها هي اللي صنعت وهي اللي بدأت ما يسمى بالوجبات الغذائية السريعة، فكل الدول اللي قلدتها ومشيت في هذا الطريق واحتضنت فرانشايز أو احتضنت أماكن لتوكيلات لهذه الأطعمة كلهم مشوا في سياق التخن ده. تعالوا بقى نعيش مع السمنة المفرطة مع ضيف العزيز، واحد من النجوم البارزة المبدعة في عالم جراحات السمنة، بيسعدني مش بس بجراحاته يعني فائقة الجودة، لكن كمان بالعلم التقني خلف هذه الجراحات، بالعلم الفسيولوجي اللي هو علم ليه السمنة، ازاي بنتعامل معاها. ده حوار ممتع أنا بنتظره مع واحد من أسماء القديرة البارزة ومن سوبر ستار عالم جراحات السمنة، الأستاذ الدكتور محمد فريد، استشاري جراحات المناظير والسمنة المفرطة والدكتوراه المدرس للجراحة العامة بكلية الطب جامعة عين شمس، عضو الفيدرالية الدولية لجراحات السمنة والسكر الإفسو الاسم القدير. أهلا بك يا دكتور فريد. اهلا بيك دكتور ايمن. إزاي يعني لما الدكتور بيتعامل بطريقة احترافية مع فشل العملية او مع حاله حصل فيها ارتجاع؟ الفشل بتاع العمليه ده لازم يشوف سبب الفشل ايه، لان ممكن يكون طبعا سبب تكنيكال لو العمليه معموله غلط من الاول، او من الاختيار مش المناسب للعيان هو اللي حصل له اختيار ليه. فلازم نشوف القصه دي. بنعملها ازاي؟ بنعمل اشعه ثلاثيه الابعاد، نعرف لو كان عامل تكميم هل المعده كبرت تاني، هل هو عامل تحويل مسار، مقاسات الامعاء والمعده معموله صح ولا لا. دي نمره 2. نمره 2 لازم نشوف سلوك العيان، زي ما الراجل ده بيعمل بره في بلجيكا، بيعرض العيان على نيوتريشنست وعلى سايكولوجيست، نشوف مشكله زياده الوزن ايه، هل هي كميات كبيره، اذا دي مشكله في العمليه. لكن لو هو موضوع سلوكي فلازم نعالجه الاول، لازم تغير سلوكك، وبعدها نبدا نختار بقى على حسب العمليه اللي كانت موجوده، نختار بقى هل هو محتاج تدخل جراحي، هل هو محتاج تدخل دوائي. احنا برضو بنستخدم الادويه دي ما دام ادويه ابروفد، مش بقى الادويه اللي بتتباع في العيادات، لا ادويه ابروفد زي الساكسين ده، مش عايزين نذكر اسماء يعني، بس الادويه اللي هي الجي ال بي 1 انالوجز، بنتكلم كلام علمي، اللي هي بتمشي مع انها تبقى مع الجي ال بي 1 اكتيفيشن او بالظبط كده، كانها زي الجي ال بي 1. الله ينور. ده هرمون بتاع بيزود افراز بيزود افراز الانسولين، فيزود الحرق ويعمل اللي هي في حركه المعده والامعاء، فيزود احساسنا بالامتلاء والشبع. فبنشوف بقى اللاين اوف موديل او اللاين اللي هنستخدمه مع العيان. لو انت عندك مشكله بيهيفير بنعرضك للسايكولوجي والسايكاتري، لو انت عندك مشكله صغيره هتتعالج مثلا بشويه الادويه الابروفد بنديك معانا حد طبيب باطني متخصص بيعالجك يديك القصه دي. لو انت مشكله تكنيكال بقى في الجراحه السابقه مع اي جراح تاني بنبدا نديك الحل الجراحي. فعلى حسب المشكله اللي عندك هنبدا نوجه لك العلاج. مش بنجري نعمل عمليه على طول، احنا هدفنا في الاخر نوصل لنتيجه، فعشان نوصل لنتيجه مظبوطه لازم نعرف السبب الاساسي بتاع المشكله. ده كلام منطقي. بننفستيجيت او بنفحص السبب كويس جدا جدا، وعلى حسب السبب ندي لك العلاج كله متوفر. لما عمليه زي التكميم مثلا اتعملت، واحنا معلش احنا ماشيين في ملف برضه الريلابسنج او الارتداد، طبعا بنيجي لنفس العمليه تاني؟ والله هقول لحضرتك حاجه، احنا يعني احيانا لو فعلا لقينا الفوليومتري او حجم المعده بعد التكميم زاد قوي والعيان مش عايز يعمل حاجه فيها تحويل مسار، ممكن نديله اوبشن الريسليف، نعمل له اعاده تكميم. واحنا عاملين عيانين كده كان او عملوا تكميم خسوا 10 20 كيلو، عمليه معموله غلط، واكتشفنا ان الحجم المعده كبير طبعا بالاشعه، لما عملنا لهم ريسليف خسوا بال 50 وبال 60 كيلو. بس ده مش الكومن الصراحه. فالاحسن لما بيكون عيان عامل عمليه ريستريكتيف زي التكميم اللي هي بتقلل كميه الاكل يعني، نضيف له عمليه بقى ثانيه اللي هي المال ابسوربتيف، طيب اللي هي تحويل المسار يعني. طب كلاسيكي ولا مصغر؟ على حسب. عندك ارتجاع شديد في المريء يبقى كلاسيكي افضل لك. والمقاسات بتاع الامعاء اللي بنعمل بيها تحويل المسار الكلاسيكي بنشرحها طبعا للعيان على حسب وزنه عايز يخس قد ايه، حاجه بتبقى حد ما متفصله عليه ومفيش فيها ستاندرد، كل عيان بالعين بتاعه على حسب طبعا المعايير الدوليه. طب لو عيان عنده سكر شديد وعنده كده بتبقى عمليه تحويل مسار مصغر احسن له، على حسب كل عيان والسبب الاساسي. انت كل اذا الاختيار بيتم على اساس
اسس معينه. طبعا ما فيش عيان شبه التاني. الاسس دي برضو ما نقدرش نتكهنها، بنشوف العيان سبب مشكلته ايه، ودي نقطه مهمه. كنا زمان يا دكتور ايمن اللي عنده مشكله اجري اعمل له يعني كنا دايما الكلاسيك العيانين بقى كانوا بيعملوا تدبيس معده الاول وبيعملوا اجري اعمل له تحويل مسار، اجري اعمل له تحويل مسار. لقينا ان الريزلتس او النتائج بعد العمليه دي مش كلها كويسه. ليه؟ لان احيانا ممكن يبقى السبب ان هو العيان سويت ايتر. طب ما انت حتى لو عملت له تحويل مسار مش هيخس كويس قوي. احيانا عنده مشكله البنش ايتنج اللي هو كل شويه بيلقط. فمحتاجين دلوقتي بقى الدنيا بقت ادفانسد اكتر، انت لازم تشوف السبب ايه وتدي الخدمه. وعشان كده احنا بنستفيد من الحاجات اللي طالعه جديد، الادويه وخلافه وخلافه. لكن مش كل الناس، ما يجيليش عيان مثلا وزنه 150 كيلو ولا 140 كيلو وعايز ياخد دواء، مستحيل. لان الادويه دي برضو مش هتنزلك 70 كيلو. الادويه دي لسه مش معروف، احنا لسه بدانا نسمع ان بدا الناس يجي لها زي شلل في الامعاء وشلل في المعده، يعني لسه الادويه اندر ترايل، معترف بيها وليها فعلا فعل كويس جدا، بس مع حد متخصص ومش لكل الناس. عايز اسالك سؤال مهم. في بعد التكميم جت سيره او مع التكميم بتيجي سيره فتح الحجاب الحاجز، ارتجاع او زياده الارتجاع مع الحجاب الحاجز، ارتجاع في المريء. ففي ربط كبير وفي زي اتهام موجه انه التكميم هو اللي بيزود الفتح او بيعمل الارتجاع. طيب احنا في الاول لازم العيان بتاعنا، ده سؤال حلو جدا طبعا، وده سؤال شائك والناس بتبقى متخوفه منه. طيب الموضوع ببساطه، انت دلوقتي مريض عندك سمنه مفرطه. معظم الناس بسبب زياده الوزن والعادات الغذائيه السيئه بيبقى عندهم اصلا احساس بالارتجاع. فاحنا محتاجين قبل العمليه نشخص اولا انت عندك ارتجاع ولا لا، وسبب الارتجاع ده سببه فتق في الحجاب الحاجز ولا لا. طب لو العيان بقى عنده الاعراض كلها بتاع فتق الحجاب الحاجز وخلافه، او عمل منظار معده ومبين ان عنده ارتجاع، خلاص من الاصل ما بنعملوش عمليه تكميم. نلجا بقى لعمليه تحويل مسار الكلاسيكي، بتكون العمليه الافضل ليه، بتعالج له الارتجاع، بتخليه الدنيا لو بريشر خالص، ما فيش اي ضغط خالص، وبنعمل له اصلاح الفتق مع تحويل المسار الكلاسيكي، وتبقى النتائج كويسه جدا. طب انت ما عندكش ارتجاع مريء، تمام، وارتجاع المريء في تشخيصه لازم نكون مش اي حموضه ارتجاع مريء. مريض الارتجاع ده عنده حموضه عمال على بطال، حضرتك طبعا ادرى مني، على طول بياخد ادويه، عمل زياره ل 100 دكتور بطن قبل كده، عامل منظار معده ومتشخص. يعني مش اي واحد عنده حموضه، عشان الناس بس ما تخلطش الامر، مش كل واحد عنده حموضه يبقى عنده ارتجاع مريء، لا، لازم يكون متشخص صح. طب انت ما عندكش ارتجاع مريء ووزنك مش كبير قوي والعمليه وما عندكش سكر، وعمليه التكميم هي بالنسبه لك هتبقى الحل الايه، خلاص زي ما فيش مشكله خالص، يبقى هنعمل عمليه تكميم. طيب في نسبه من 10 ل 15% من العيانين اللي عاملين تكميم بيبقوا عرضه يجي لهم حموضه او ارتجاع. ليه؟ لان احنا بنصغر حجم المعده، فلما نصغر حجم المعده البريشر جواها هيزيد، الضغط جواها هيزيد، فلما الضغط جواها هيزيد بيبقى في بعض الناس عرضه يجي لهم هذا الايه، الارتجاع. طيب هل ده حاجه تخوفنا؟ لا مش تخوفناش، انت اصلا لو كان فضل وزنك زايد كان هيجي لك ارتجاع كده كده. يبقى انا عالجتك من قصه، لو لا قدر الله جالك ساعتها بقى في حلول ثانيه دوائيه او جراحيه، نسبه مش كبيره ناخد بالنا منها، واختيارنا من الاول يقلل النسب دي. ازاي نعيد العمليات التقنيه، اعاده تكميم، اعاده تحويل المسار؟ زي ما قلت لحضرتك، احنا في عاده التكميم بيبقى الاحسن نعمل تحويل مسار او ريسليف، يعني الريسليف نصغر المعده تاني او نعمل له تحويل مسار. طب تحويل المسار هنا بتكون الدنيا بقى ايه، معضله شويه، بتبقى علاقه بالمقاسات. احيانا عمليه تحويل المسار بتبوظ. ليه؟ احنا عاملين تحويل المسار، عاملين جيب للمعده وعاملين توصيل على بعد متر ونص 2 متر من الامعاء. طيب احيانا الجيب ده يكبر يوسع جدا، فساعات بيحصل بنعمل ريسايزنج للباوتش، بنصغر الجيب ده تاني. احيانا العيان يبقى عنده، حضرتك عارف اطوال الامعاء من 4 متر ل 6 متر، لكن بنلاقي احيانا الناس عندهم 7 و8 متر، فانت لو عملت له باي باس لمتر ونص او 2 متر بس مش هيستفيد. فاحيانا بنقلل الكومن تشانل زي ما بيقولوا، بنقلل جزء الامعاء اللي بيحصل منه امتصاص. الطريقتين دول بنستخدم كمان دلوقتي الجاستريك باند، الباند بنعملها يا اما على التكميم او على التحويل، والراجل اللي هي يعتبر حلقه الحلقه وبيسموها تكميم معدل او خلافه. الحلقه بتستخدم، الراجل ديلمان في بلجيكا بيستخدمها روتين في تحويل المسار الكلاسيكي دلوقتي، وانتوا هنا خلاص تقريبا معظم لو العين محتاجها بنستخدمها له. بالظبط قطعا بنستخدمها له، ومش اي حاجه. ولو يعني معلش حته تكنيكال، والحلقه دي مش رخيصه، الحلقه غاليه، فلو لقيت العيان لقى حد هيعملها له بسعر زهيد يعرف ان هو مش بيحط له الحلقه المعتمده من الشركه دي نقطه مهمه جدا، لان الحلقه ليها
مشاكل. فلازم تستخدم حاجه ابروفد وحاجه من حاجه معتمده واخده موافقه من وزاره الصحه وخلافه. الحلقه كويسه جدا بالذات في حالات الريدو او الاعاده او التصحيح، فلازم نستخدمها، وبتقلل امتداد المعده بعد زي ما باين كده عندنا في الصوره، بتقلل امتداد المعده على المدى البعيد ان شاء الله. معدلات نزول الوزن تختلف من التكميم عن تحويل المسار؟ يعني بتختلف يعني في الاخر بيوصلوا لنفس النتيجه لو اختيار مظبوط من الاول، لكن بيختلف في السرعه. يعني احنا هنقول عمليان التكميم بينزل اسرع شويه من عين تحويل المسار، لكن على اللونج ران بيوصلوا في الاخر للوزن اللي هم عايزينه. احنا بننزل 80% من وزننا زياده على مدار سنه سنه ونص، لو كل واحد مختار عاملين له اختيار العمليه المناسبه بينزلوا، بس في واحد بينزل اسرع وواحد بينزل شويه في الاول اكتر من الثاني، لكن في الاخر ما فيش فرق كتير. عملياتكم اطلق عليها عمليات السمنه والسكر، يعني السكر له قيمه كبيره طبعا. ازاي بتجهز مريض السكر، خصوصا انه ده مريض بيجي بمضاعفات، بيجي بمشاكل؟ طبعا اول حاجه طبعا بنشوف مريض السكر ده، بنشوف السكر التراكمي عنده. لو في ناس بيجوا لنا سكر تراكمي 13 و14 وحاجه، يعني الطبيعي لغايه 5.9 او 6، فبيجي لنا 13 و14 الافضل ما بندخلوش عمليات، بنبعته لدكتور غدد بطن غدد الاول معانا في الفريق بيظبط له السكر ده، لازم ينزل على الاقل تحت ال10، ده مبدئيا كده. لما نيجي نعمل له عمليه خلاص بنعمل له تحويل المسار بيكون احسن، لان احنا في تحويل المسار القصه كلها بتاعت الجي ال بي 1، احنا الاكل لما بينزل بسرعه على اخر الامعاء بيطلع جي ال بي 1 ده الهرمون ده بيحفز البنكرياس بيعمل افراز للانسولين فيحسن اداء السكر. طيب لو العيان جاي لنا ومش عايز يعمل تحويل مسار بيعمل تكميم، لاننا لما بنعمل تكميم وبننزل في الوزن فبنقلل الخلايا الدهنيه، فنقلل مقاومه الانسولين او الانسولين ريزيستنس، فالعيان حتى بيبقى استجابته كويس. فينفع نعمل الاثنين، لكن لو العيان سكره مش متظبط خالص تحويل المسار بتكون افيد له. طب بيجي لنا عيان، عشان دي نقطه برده مهمه هاثيرها، يعني مش عايز يعمل تحويل مسار، خايف من الفيتامينز، هو ما عندوش كومبلاينس، مش عايز يسمع، اسيبه للوزن الزايد؟ لا، بنعمله تكميم بس بنفهمه بقى انت محتاج تعمل دايت كنترول جامد، محتاج تبقى فاهم ان الادويه ممكن تقل لكن ممكن ما تختفيش خالص، بيبقى فاهم القصه دي كلها، وبيبقى حل احسن ما يتساب للسمنه المفروضه. فبنحضره كويس جدا، بنختاره العمليه المناسبه، بنتابعه بعد العمليه مع الاستشاري الباطني اللي معانا في الفريق المتخصص علشان نعمل له جراديوال تيبرنج، يعني بنقلل له جرعات الانسولين او ادويه السكر واحده بواحده لغايه لما يتم شفائه من الموضوع خالص. ايه اللي يتقال عليه او اللي بتعملوه اسمه تقنيات الامان اللي بتستخدموها لتزويد معدلات الامان في العمليات وتجنيب المضاعفات؟ طيب ده في حاجات كتير جدا بتتعمل، لان المضاعفات كتيره جدا. تخدير لازم يكون شاطر جدا معانا عشان نقدر نكنترول الدنيا جوه العمليات. الدباسات والدبابيس لازم تبقى تقنيه كويسه جدا، دباسات معتمده، حاجات اصليه بتتعمل باحترافيه. تكنيك المعده ذات نفسه لازم يبقى معمول صح. يعني احنا كنا مفكرين ان لازم نضيق قوي المعده في التكميم عشان العين يخس، رحنا شفنا الراجل بيعمل المعده واسعه، حتى احنا قلنا له يعني وايد سليف دي المعده، قال لك ما بيفرقش في نزول الوزن، بس دوت بيحميني لا قدر الله حصل مضاعفات ما يحصلش. فالتخدير والمستشفى لازم تكنيك العمليه نفسه يتعمل باحترافيه. لو كان تكميم لازم يبقى جدار المعده الامامي قد الجدار الخلفي عشان ما يحصلش التواء، لازم المعده تبقى معموله بانسيابيه، لازم ما تبقاش ضيقه جدا ولا واسعه خالص. الحاجات دي كلها بتفرق جدا في العمليه. عمليه تحويل المسار لازم يبقى الباوتش او الجيب معمول كويس جدا، لازم الوصله تبقى معموله كويس، عادين الامعاء كويس واحنا بنوصل على حسب كل عيان. كل الحاجات الفاين تكنيكس دي بتقلل حدوث المضاعفات. واحنا دايما بنقول لعياننا نقطه مهمه، احنا وظيفتنا نعمل اللي علينا، نعمل اللي علينا، وحدوث المضاعفات ده وارد في اي جراحه، وحصلت مع الناس اللي بقول العيانين بتوعي كده، المضاعفات دي حصلت مع الناس اللي اخترعت العمليات دي في احسن سيت اب، في احسن كل حاجه. احنا مش بنقلل النسب، احنا بنعمل اللي علينا عشان نقلل الدنيا خالص، والاهم من ده لا قدر الله لو حصل حاجه نقدر نتابع العيان كويس ونتدخل، ودي نقطه اللي بتفرق من جراح لجراح. سؤال مهم قوي، الصحه الانجابيه. انا هسالها لك عشان في اكتر من جانب في الموضوع. اولا السؤال الكلاسيكي، هل تتحسن الصحه الانجابيه بعد اجراء جراحات السمنه والنزول في الوزن؟ وفي تخوف عند بعض الاباء والامهات ان البنت تروح تعمل عمليه لا تتاثر الصحه الانجابيه بتاعتها. طيب ده سؤال شائع جدا، مفيش واحده بتجيلنا مش مرتبطه او مش متجوزه ومامتها ما بتسالش السؤال ده.
يعني كده. فبنقول يا جماعه لا طبعا، قطعا قطعا النزول الوزن بيحسن الصحه الانجابيه، والكلام ده كلام علمي. لما في مرض تكيس المبايض من ضمن اسبابه زياده الاستروجين، والاستروجين ده بيخرج من الفات سيلز، من الخلايا الدهنيه، وده كله بيبهدل الدنيا. معظم الناس اللي عندهم سمنه مفرطه عندهم عدم انتظام في الدوره، بالعكس ده بيقوا يجولنا اصلا من دكاتره النساء ان واحده متجوزه وعندها سمنه مفرطه وجربت كل حاجه ومش عارفه، واحده بنوته صغيره ومامتها خايفه عليها. يا جماعه نزول الوزن عموما بقى بالعمليه او بغيره بيحسن الصحه الانجابيه عند الراجل وعند الست، عشان برضو في شباب بيجوا خايفين. طب يا دكتور انا بالعكس هيفرق جدا وهيحسن الصحه الانجابيه جدا. السمنه ليس لها اي فايده على الاطلاق، فالصحه الانجابيه بتتحسن وبتزيد جدا. وشفنا كتير الحمد لله عيانين قعدوا بال10 او بال11 سنه متجوزين وما فيش انجاب، اول لما بيعملوا العمليه الدنيا بتتحسن خالص، وبعد سنه سنتين تلاقي يقول لك الحمد لله يا دكتور الدنيا اتحسنت. فاحنا بعد ما كنا في خناقه مع دكاتره النساء بقى هم اللي بيبعتوا لنا العيانين الاول، بيحسن النتائج. حتى لو العيان هيحتاج بعد كده لا قدر الله حقن مجهري بيتحسن جدا النتائج، الدوره بتتظبط. فبالعكس بيحسن الصحه الانجابيه عند الجنسين، الذكر والراجل والست يعني. ايه الجمله اللي تود ان نختم بها حوارنا واللي انت استقيتها او شايف انها يعني فعلا نورت قوي قدامك في رحلتك الاخيره في اوروبا؟ رحلتنا الأخيرة ان احنا الحمد لله بنقدم احسن خدمه لعياننا، وده بيشعرنا دايما بالاطمئنان ان احنا الحمد لله ماشيين على التراك الصحيح. نمره 2، السمنه مرض معقد جدا جدا، بلاش الناس تتهم العمليات ان هي فيها مشكله، بالعكس السمنه مرض معقد. العمليات هي اكثر شيء فعال لعلاج هذه السمنه مع وجود الحاجات الثانيه. حاجه تانية، التكامل في العلاج. احيانا العيان يحتاج يعمل عمليه ياخد مثلا بعض الادويه، احيانا محتاج يركب كبسوله وياخد معها بعض الادويه. التكامل في العلاج ده هو اللي هيوصلنا لنتائج كويسه. ما فيش حاجه احسن من حاجه، ما فيش، كل حاجه للشخص المناسب تحمل على نفس النتيجه. انا عايز اقول حاجه عن السمنه قبل ما نمشي. السمنه هي جبل التليج في الطب، اللي يبدو والمعروف عنه هي قمته. وجبل التلج يعني كما هو معلوم ليكم انه معظمه في عمق البحر غير مرئي، والسمنه كده في جزء كبير منها جدا لسه غامض، كل يوم بنكتشف فيه حاجه جديده. ضيفي العزيز واحد من سوبر ستار عالم جراحات السمنه، الاستاذ الدكتور محمد فريد، استشاري جراحات المناظير والسمنه المفرطه وصاحب دكتوراه والمدرس الجراحه العامه بكليه الطب جامعه عين شمس، عضو الفدراليه الدوليه لجراحات السمنه والسكر. نورت، ودايما بتسعدني بحضورك، وبستفيد جدا من حوارك العلمي الراقي جدا. شكرا. نورت يا دكتور فريد. شكرا. نورت بجد. خليكم دايما مع الناس الحلوه. طبعا وزني كان حاجه صعبه، تخنت بطريقه مش حلوه. طبعا عملت دايت كتير فشلت فيه، فاضطريت ان انا اعمل العمليه دي. طبعا لما عملتها طبعا اخدت فتره ان انا كان وزني كبير 150 ودلوقتي بقيت 70. كنت بعمل صوت وانا نايمه، ما كنتش اقدر اعمل مجهود خالص، على طول كان قلبي وجعني، اكل احس بنغزه مش طبيعيه. لو قعدت شويه كان عرق النسا طبعا عندي كان مبهدلني بسبب تقل جسمي. النفس لدرجه ان والدتي كانت تقول لي يا بنتي انت بتتنفسي بتعملي كده ليه وانت نايمه؟ ما كنتش بقدر اشيل بنتي خالص. فعلا التخن ده كان عامل لي كارثه كبيره قوي في حاجات كتير قوي. ما بقدرش اخدم نفسي، اقف على المطبخ الاقي نفسي تعبت مش قادره اخد نفسي، مفيش مجهود. لا يعني الحمد لله الحمد لله، احنا في نعمه الحمد لله دلوقتي. يعني هي حياه تانية. التخن ده مرض، يعني لو انت مش من النوع اللي ما تقدريش تمسكي نفسك قدام الاكل وان انت تعملي دايت، لا يعني انا احب اقول لك ارجعي عمليه، دي حل كويس جدا يبقى عندك صحه. يعني انا اكتشفت ان انا كنت واحده ما بعملش اي حاجه في حياتي غير ان ما كنتش بخدم نفسي بمعنى اصح. بس الحمد لله من ساعه، انا عمري في حياتي ما وصلت للجسم ده حتى، يعني في حياتي تماما طول عمري ثابته على 90 80 كيلو. فلما وصلت للوزن ده عارفه البس، واخش اقول له اديني اصغر حاجه، ببقى داخله كده منشكحه، يعني مبسوطه ان انا وزني قليل وبلبس احلى لبس، بخش مقاساتي موجوده في اي مكان. غير الصحه، غير ان تقدر بعمل حاجتي لنفسي، بعتمد على نفسي في حاجات كتير قوي. فعلا التخن ده مرض. فالحمد لله، لا ده انا كنت مدفونه، حاسه نفسي ان انا اتولدت من جديد. هو مش حاسه، ده اكيد انا اتولدت من جديد الحمد لله.